بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر سمعني، يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر بفراقك تيحن الأيام وأعدائك تتكاثر طور الأعوام، يا أبو جعفر بفراقك تيحن الأيام وأعدائك تتكاثر طور الأعوام، هذا مصاب الطهر نحيي ليله، هذا مصاب الطهر نحيي ليله، يا الجوادي التقي يا آسر الكون، يا جوادي التقي يا آسر الكون، أفكارك وعلومك نحييها اليوم، أفكارك وعلومك نحييها اليوم، قدوة أنت للبشر وش بالك تفتخر، قدوة أنت للبشر وش بالك تفتخر، يا يوم ننتصر لكن ظالم أشر، قدوة أنت للبشر وش بالك تفتخر، وش بالك تفتخر، يا يوم ننتصر لكن ظالم أشر، يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر مظلوم، يا أبو جعفر يا مظلوم، إلى ناصرة الحق الأسدي، نلبس يا بي الحزن هاي الأيام، نلبس يا بي الحزن هاي الأيام، خلطم فوق الضلع نحمل آلام، نلبس يا بي الحزن هاي الأيام، خلطم فوق الضلع نحمل آلام، تاسع أنواري الرسالة والإمام، تاسع أنواري الرسالة والإمام، وين اسم المحتصم أوي يبره، وين اسم المحتصم أوي يبره، وزوجته أم الفضل خانت بقدره، زوجته أم الفضل خانت بقدره، للحضرة أبوينا وصلينا ودعينا وليمنا قائمنا هي حكمنا، ولمنا للحضرة أبوينا وصلينا ودعينا وليمنا قائمنا هي حكمنا، ولمنا يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر يا مظلوم، سمعني يا أبو جعفر، يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر بفرقك تيحن الأيام وعدائك تتكثر طور الأعوام، هذا مصاب الطهر نحيي ليله، هذا مصاب الطهر نحيي ليله، يا جوادي التقي يا آسر الكون، يا جوادي التقي يا آسر الكون، أفكارك وحلمك نحييها اليوم، أفكارك وعلومك نحييها اليوم، قدوة أنت للبشر وش بالك تفتخر، قدوة أنت للبشر وش بالك تفتخر، يا يوم ننتصر لك العالم أشر، قدوة أنت للبشر وش بالك تفتخر، يا يوم ننتصر لك العالم أشر، يا أبو جعفر ظلوم، يا أبو جعفر يا مظلوم، يا أبو جعفر يا مظلوم، نلبس ثيابي الحزن هاي الأيام، نلبس ثيابي الحزن هاي الأيام، نلطم فوق الظل نحمل آلام، نلبس ثيابي الحزن هاي الأيام، نلطم فوق الظل نحمل آلام، تاسع أنواري الرسالة والإمامة، تاسع أنواري الرسالة والإمامة، وين اسم المحتصم أوي قبره، وين اسم المحتصم أوي قبره، زوجته أمي الفضل خانت بقدره، زوجته أمي الفضل خانت بقدره، للحضرة ربينا وصلينا ودحينا وليمنا قائمنا يحكمنا، ولمنا للحضرة ربينا وصلينا ودعينا ويلمنا قائمنا يحكمنا، ويلمنا يا أبو جعفر يا
مظلوم يا ابو جعفر قوم يا ابو جعفر يا مظلوم الى ناصرة الحق الاسدي